أمير المؤمنين في ليلة المعراج يقول رسول الله لما عرج بي إلى السماء، رحت إلى السماء، مررت على الجنة ومررت على النار ومررت على الملائكة والأنبياء. يقول مريت على ملك، اسمعها، يقول مريت على ملك من الملائكة عنده 1000 إيد. هسه أنت إذا تقدر كسر حسابك بسرعة وبالبيت إذا تقدر. عنده 1000 يد، بكل يد 1000 إصبع. ايش قد يصير؟ مليون. عافية. في كل إصبع 1000 قطعة. قطعة يعني أنملة، أنملة يعني قيد بند. هذا احنا ايش قد عندنا؟ 3. ذاك زلمتنا ايش قد عنده؟ بكل إصبع عنده 1000. هواي ترى، كلش هواي. زين، يقول سألته جبرائيل، قلت له حبيبي جبرائيل ما عملوا هذا، شنو شغله؟ قال له تقدم وسله يا رسول الله، فإن الله قد خلقه لنور وجهك يا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا أدري بك ترتاح على هالروايات الحلوة هاي، فضائل أهل البيت. قال له سئل أنت يا رسول الله. يقول تقدم النبي سلم عليه، قال له ما هو عملك؟ شنو أنت عملك؟ يقول قام الملك وضرب ركبته إلى الأرض، قال السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا نجي الله، السلام على من اختاره الله، السلام على صفي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء، السلام عليك أيها المسمى في السماء بأحمد وفي الأرض بمحمد. مرني يا رسول الله. قال له شنو شغلك؟ قال له أنا عملي، شو من شغلة عجيبة هاي؟ قال له عملي أعد قطرات الأمطار في كل بلد، كم قطرة طاحت بالزبير يحسبها، يكسر حسابها بسرعة. كم قطرة طاحت مثلا فلان مكان يحسب. النبي قال له أو تستطيع على ذلك؟ يعني كل القطرات هاي يعني ماي سريع أو خفيف هاي كلها تحسبها؟ قال له أعدها بأجمعها. قال له أما يصعب عليك الأمر؟ قال له يا رسول الله إن الله قد خلقني لهذا العمل، هاي شغلتي أنا. قال له أكو شيء أنت ما تقدر تحسبه؟ لا تستطيع أن تعده؟ قال له يا رسول الله أعد قطرات الأمطار وحبات الرمال وعدد الأشجار والبشر والمدر، إلا شيء واحد لا أستطيع أن أعده. قال له شنو؟ قال له إذا العبد صلى على محمد وآل محمد لا أستطيع أن أعد ثوابها وأجرها. اللهم صل على